الا قلت لكم بوتين وروسيا عندهم القدره يقطعوا على العالم انترنت والتليفونات، واش غادي تيقوني؟ غير تيقوا الاخوان، خاصكم تيقوا وحنا ماشي بعاد على هذه الكارثه. هذا الحادث مخاوف الغرب من تعطيل روسيا لشبكة الإنترنت العالمية لم تتوقف. ما الذي يبرر هذه المخاوف؟ علاش الغرب خايفين من هذه القضيه؟ واش روسيا تقدر ديرها؟ علاش وزيره فرنسيه خرجات وقالت هذا راه خطر علينا كاملين كاوروبيين؟ هذا الشيء اللي غنشرح لكم اليوم. ملي كنشوفوا ال 5G، ملي كنشوفوا ال 4G، ملي كنشوفوا ال 3G، ملي كنشوفوا الويفي، كنشوفوا لي سمارت فون، كنتخيلوا واحد العالم كونيكتي لاسلكي سون فيل، ولكن بلا كابلات بحريه الاخوان امبوسيبل، مستحيل تكون انترنت في العالم كامل، ومستحيل يكونوا التليفونات في العالم كامل. هذه المعلومه بزاف د الناس ما عارفينهاش، كيسحاب لهم لي ساتيليت ولا كيسحاب لهم داكشي داير في الهواء. لا الاخوان، الكابلات البحريه هما اللي كيخليوكم تفرجوا في هاد لا فيديو. هاد الكابلات البحريه كاينين في عمق البحر، وهاد الكابلات البحريه رقاقه الاخوان، قد التيوات باش كنسقيو، اي واحد يقدر يجي ويقطعو. أن معظم هذه الكابلات سهل القطع، قطر كل كابل تقريبا يعادل قطر خرطوم المياه الذي نستخدمه لري الحدائق والبساتين. وهما باش كنتكونيكطاو في العالم كامل، ونايضر عليهم الحرب بين الكبار ديال لاطيك في العالم، بنايض الكيره بين جوجل، فيسبوك، مايكروسوفت، كلشي باغي يلوح الكابلات ديالو في البحر. Google has invested in 16 cables that traverse most of the world. Facebook has stakes in 12 that cross both the Pacific and Atlantic Oceans, while Microsoft and Amazon have funded 5 cables each. كلشي باغي يلوح الكابلات البحريه ديالو في جميع مناطق العالم. خاصكم تعرفوا ملي كنصيفطوا ايميل، كنصيفطوا واتساب، كنتفرجوا في فيديو بحال هذه اللي كتشوفوا، كنسمعوا موسيقى، كتمشي المعلومه من بلاصه في العالم لبلاصه دغيا وكترجع. ملي كتصيفط ميساج راه كتمشي وكترجع. بلا هاد الكابلات البحريه مستحيل تمشي المعلومه وتجيب ديك السرعه الفائقه، ومستحيل تكون انترنت اصلا. بحال واحد الكابل بحري كبير سميتو ايلا لينك، دار في 2021 غادي من البرتغال البرازيل، من اوروبا لامريكا اللاتينيه، فيه اكثر من 6000 كيلومتر. تخيلوا معايا 6000 كيلومتر ديال الكابلاج غادا تحت البحر، فيه اكثر من 6000 كيلومتر ديال الفيبر اوبتيك. الماده باش مصوب بلا فيبر اوبتيك هي اللي كتخلي المعلومه تمشي وتجي. كتمشي المعلومه من البرتغال للبرازيل الي روتور، تمشي وتجي في اقل من 60 ميلي سكوند. تخيلوا معايا. ومن اهم الكابلات البحريه في العالم كاين واحد سميتو الماريا، جاي من فيرجينيا لبيلباو اوروبا الاخوان، وهو ديال فيسبوك وديال مايكروسوفت. بزاف ديال الناس كيتخيلوا ان حنا مكونيكتين بلي ساتيليت، راه غير 1% الاخوان من لا كونيكسيون انترنت العالم اللي بالساتيليت. 99% 99% يعني انترنت كامل كتجيب الكابلات البحريه. دونك الا تقطعوا الاخوان مصيبه وكارثه عالميه تقدر تطرح. ما يقلق الغرب أكثر هو كابلات الإنترنت البحرية، لأن هذه الكابلات تمثل ما يقارب 99% من حركة الإنترنت العالمية. كاين تقريبا 420 كابل دايرين في البحار ديالنا في الكرة الأرضية، الطول ديالهم شي 1.3 مليون كيلومتر، يعني 32 مرة الدورة ديال الأرض. وبلا بهم ما كاين والو، ما يمكنش نتكونيكطاو بيناتنا. وشنو علاقة هذا الشيء ببوتين وبروسيا وبأوكرانيا وبالحرب؟ كلشي الإخوان، وها علاش. السلطات الأوروبية أعربت صراحة عن تخوفها من أن تعمد روسيا إلى قطع هذه الكابلات. كانت وزيرة الجيوش الفرنسية فلورونس باغلي خرجت في واحد البلاغ خطير، وهذا البلاغ كان عنده غير ايام قبل ما بوتين يهجم على اوكرانيا. قالت حنا عارفين سطروا على عارفين، قالت حنا المعلومات ديالنا وصلونا وعارفين بان كاين دول كيهددوا الكابلات البحريه الاوروبيه ويقدروا يقطعوهم في اي وقت. هذه كنهضروا على وزيره الجيوش يعني الكيره. وفي نفس الوقت ملي خرج هذا البلاغ ديال الوزيره الفرنسيه كانوا 7 ديال السفن عسكريه روسيه كيدوروا في المحيط الايرلندي، قراب من اكبر 7 ديال الكابلات البحريه ترانس اطلنطيكيه، وهما اللي كيروليو اوروبا كامله، جايين من امريكان لبريطانيا. وهاد 7 السفن كيدوروا في هذيك لازون فين كاينين هاد الكابلات، ولي غارد ماريتيم ايرلنديين كانوا بلغوا بان كاينين هاد السفن كيدوروا لها في الحدود ديالها، كيشكلوا خطر على اوروبا حيت كيدوروا حدا دوك الكابلات البحريه. وحده من دوك السفن اللي كانوا تريبيراو سميتها يونطار، وهي سفينه حربيه روسيه. رواسا قالوا حنا كنديروا لي زيكزيرسيس ديالنا والتمارين العسكريه ديال التير في ديك المنطقه، نفاو بانهم كيدوروا على ديك البلاصه. والغرب تهموهم وقالوا لهم بانكم كديروا الروبيراج باش تعرفوا فين جاو دوك الكابلات بالضبط وتنزلوا وتقطعوهم. وهذا كان انذار هام ومهم وشعل الالارم للاوروبيين والغرب بان بوتين كيدور لهم على دوك الكابلات البحريه ويقدر يقطع عليهم التليفونات والانترنت.
وما تبقى لا تجاره لا ابناك لا بورصه لا والو. والمشكل ديال هاد الكابلات البحريه الاخوان ما كاينش اللي كيحميهم، ما كايناش مارين، ما كاينش عسكر مع طوال الاخوان. الا تقطعوا 3 ديال الكابلات البحريه اوروبا غادا توقف، غير 3. 2006 كان جا زلزال في الساحل ديال تايوان وكان خرب بعد الكابلات البحريه. عرفتي شنو كان طرا لهم الاخوان؟ مصيبه كحل في 2006. زلزال تسبب بقطع 120 مليون خطوط هواتف في اسيا الشرقيه. 120 مليون. وقفوا الابناك، وقفوا البورصه، ما بقى والو الاخوان بسبب زلزال خرب كابلات بحريه في حدا تايوان. كاينين 3 ديال الطرق رئيسيه، 3 ديال لي زوطوروط ديال الكابلات البحريه في العالم اللي كبار واساسيين. الطريق الاولى كتربط بين امريكا الشماليه والجنوبيه، الثانية بين أمريكا الشمالية وأوروبا، الثالثة بين أمريكا الشمالية وآسيا وإفريقيا كتنزل ليها من أوروبا. روسيا عندها 4 ديال الكابلات اللي كتربطهم بالعالم، الأول مع فنلندا، الثاني مع جيورجيا، وجوج مع اليابان. وفين كاين تفشكيل الاخوان مع روسيا؟ روسيا ما بقاتش باغا تعول على انترنت ديال العالم، روسيا كديفلوبي انترنت ديالها اللي ما كتحتاجش هاد الكابلات ديال الناس الاخرين. روسيا ولات كديفلوبي في انترنت ديالها، ما بقاتش محتاجه الانترنت ديال العالم الاخر. هذا الانترنت اللي حنا كنعرفوا هاد الكابلات باش حنا خدامين، وما قالوا لهم لا غنخدموا بديالنا. وهادشي علاش خايفين الغرب اللي يقطعوا عليهم ديالهم، حيت عارفينهم هما عندهم انترنت ديالهم ما غيطيحوش اون با. من اشهر الشركات عندهم ديال الانترنت عندهم يوندكس وشركات في كونتاكتي. الخبراء ديال الحرب ديال هذا القرن اللي حنا عايشين فيه الاخوان كيقولوا ان الا مشيتي تضربتي شي كابل بحري كيتعتبر انتهاك ديال السياده ديال بلاد اخرى، وكيتعتبر اكت دو غير، يقدروا يعتبروه بانه عمل من اعمال حربيه. دونك الا مشاو تقطعوا شي كابل ديك الساعه تقدر تعتبر حرب، حتى هو بحال شي قنبله تلاحت. حيت اوروبا بلا انترنت ما كاينش ابناك، ما كاينش تجاره، ما كاينش امازون، ما كاينش فيسبوك، ما كاينش شركات، ما كاينش تليفون. دونك راه كارثه الاخوان، هادي راه حرب. كاين الحل ديال الساتيليت ديال ايلون ماسك ستارلينك اللي نيت عطاه لاوكرانيا باش عاونهم يبقاو مكونيكتين في المدن اللي ما بقاتش فيهم انترنت. لتذكير هذه الخدمة تم نشرها من قبل إيلون ماسك بطلب من السلطات الأوكرانية كبديل لشبكة الإنترنت المعطلة في بعض المناطق. الاشكال ديالو ما يقدرش يكونيكتي العالم كامل، يلاه بادي الاخوان باقي في البيطه ديالو، وماشي بحال التليفونات، ماشي بحال الويفي. خاص ضروري يكون عندك واحد الروتور تبقى تدور به، هو اللي غيشدك الساتيليت ستارلينك باش يكونيكتيك. ولكن لا طاحت الكره الارضيه اون بان ديال الانترنت امبوسيبل يكونيكتينا كاملين، غير اوروبا بوحدها امبوسيبل يكونيكتيها. اش كيبان لكم الاخوان في هذا الموضوع؟ حيت كلشي نقدروا نتوقعوه، كلشي يقدر يطرا دابا. اللي كتسولو كيقول لك خويا انا ما عارفش بوتين اش كيدور ليه في راسو، نزلوا عليه بجميع العقوبات الاقتصاديه اللي يقدر يتخيلوا من الدماغ. ما كاينش شي دوله اللي نزلوا عليها بهذه العقوبات، ما كايناش. دونك هو يقدر يريبوستي بشي حاجه. وعلاش هذوك السفن ديالو الحربيه كانوا كيدوروا في ديك المنطقه قبل ما يهجم على اوكرانيا؟ واش دار الروبيراج ديالو كيف ما كيقولوا الغرب ويقدر يهدد بهاد الكابلات؟ اش كيبان لكم الاخوان؟ واش يقدر يوصل به الامر يقطع الانترنت على العالم ويقطع التليفونات على العالم؟ حيت ما بقى عنده ما يخسر، كلشي داروا ليه، بقى حاجه وحده يهجموا عليه عسكريين، وعارفين بان ما يقدروش يهجموا عليه عسكريين حيت عنده النووي. دونك فين غيوصل هاد الشيء؟ الله اعلم. عطوني الاراء ديالكم الاخوان اللي عندهم معلومات اخرين من غير هادشي ضيفها، مرحبا، نستافدوا كاملين. نتمنى تكون عجباتكم لا فيديو، سورتو نتمنى تكونوا استفدتوا.